قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم عازف بيانو بيتقابل مع بنت من كوريا الشمالية بعد تحالفهم، وبيقعوا في حب بعض بعد ما كانوا مش طايقين بعض. فيا ترى ايه اللي هيحصل معاهم؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده واللي اسمه جو يونغ، وهو ماشي بالعربية بتاعته ومستمتع بالمكان ورايح البحر عشان يروق نفسه شوية. وبيقول إن في قرية صغيرة موجودة وما فيش حد بيزورها غير مرة واحدة في السنة، واللي اسمها قرية جوسيونغ. وبيروح فوق بيكتشف كل حاجة وبيتابع المكان من فوق كمان، وإن حكايته بدأت من القرية دي مع بنت عمره ما شاف زيها أصلا. فبنيجي الأخبار عن انتهاء الحرب بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، وإن الاتنين اتجمعوا وعملوا قرية مشتركة بينهم للسلام، واللي بينقلوا الأحداث اللي حصلت، وان السكان بيوصلوا في القريه عشان يستمتعوا بيها اصلا، والاشخاص اللي فرحانين بيها كتير. بس هنا بيكون ليم هيونغ رايح لهناك اصلا، والاتفاق بين الكوريتين بيتم بعد خلاف 70 سنه، وبيكونوا فرحانين كتير وان الاشخاص هيعيشوا لمده عام في القريه لغايه ما يشوفوا هيتكيفوا ازاي، واختاروا الاشخاص دول عشوائي علشان يعيشوا فيها. وبالفعل القريه بتكون بتجهز مع مديرها بارك جون، وبيشرح ازاي القريه هتعمل بقى مناسبه. وبيجي رافوكو جانغسو اللي من كوريا الشماليه، واللي بيظهر معاه تحت لقاء المراسله كيم سون، والكل بيكون عاوز المشروع ده ينجح اصلا، خصوصا ان في اموال كتيره اتصرفت على القريه دي. ومن هنا اللي مش جيونغ بيوصل ومساعده مش عارف يقدر يعيش هنا ازاي، خصوصا انه مش متعود على العيش كده، ومش عارف ان ده هيكون صعب عليه وعلى معجبينه انه يفضل هنا لمده عام. ولما بيمشي الكل بيتلم عليه بما انه مشهور واول عازف يفوق بمسابقه اصلا. ولما بيمشوا بيشوفوا هويتهم كلهم بيفحصها، ولازم العمال يمشوا قبل الساعه 3، وشايفين في ان عندهم نظام هنا اصلا. فبيكونوا رايحين وشايف المكان، بس سانغ وبارك مستنيين الاشخاص انهم يجوا اصلا. فهنا عمال جوجيونغ بيجوا وبيستعد عشان يسكن في البيت الجديد المخصص ليه في القريه الجديده دي، وبيروح يشوف صورته مع جدته، وبيقرر يعلق صورته في مدخل الشقه كده، واللي العامل بيستغرب منه. بس هنا جوجيونغ بيروح علشان يرش المبيد للتخلص من الحشرات، وبيتصدم لما بيلاقي العمال بتتعامل مع بيانو الخاص بيه بشكل وحش، وعلشان كده بيروحوا بيزعق فيهم علشان البيانو مش عارفين يتعاملوا معاه، وعلشان كده بيقرروا انهم يسيبوه وينقلوه براحته بما انهم مش متعلمين زي ما بيقول. وبيروحوا يمشوا على طول وبيسيبوه مش بيعبروه خالص. فبيروح بيحاول يحركه بس مش بيعرف خالص، وبيكون تعبان كتير، وعلشان كده بيروح يعزف والبيانو في حديقه البيت وقدام البيت، وبيفضل يعزف ويجرب العزف عليه بما انه افضل عازف موجود ولسه كسبان مسابقه كويسه، والعزف بتاعه ده بيجذب الاشخاص اللي في القريه واللي في نفس الحي بتاعه، ومستغربين مين هيكون بيعزف في الوقت ده، واللي منهم بتكون البنتين الجمال دول، واللي مش متوقعين انهم يسمعوا صوت بيانو في الريف، وفرحانين جدا بيه. وكل سكان القريه وحتى بارك وجانغسو سامعين ده وحابين الموسيقى الراقيه اللي منه، وجانغسو حابب سرعه النت اللي في الجنوب كده وفرحان بشكل كبير من اللي بيحصل ده. فنروح للاشخاص دول اللي بيكونوا رايحين من كوريا الشماليه والعربيه بتاعتها بيهم على طول، في حين ان جوهيونغ بيكون بيعزف. بس فجاه بتكون البنت دي واللي اسمها كيم جوهي عارفه كل حاجه عنه ومبسوطه في انه موجود معاهم في القريه، وبترحب بيه وبتعرفه بنفسها، وبتقول انها عايشه في البيت اللي وراه ومش عارفه ايه اللي جابه لهنا بما انه مشهور وعايزه تعرف، بس بيعرفها في انه جاي للراحه، وبيرفض انها تلمس البيانو بتاعه او حتى يعلمها خالص، وبيقرر يمشي على طول. فبنروح الاشخاص المتعطلين والسائق بيبلغ الحراس انهم هيبعتوا لهم عربيه تاخدهم، بس مش عارفين هيوصلوا امتى اصلا، خصوصا ان لسه 10 كيلو لما يوصلوا. ومن هنا بتقول البنت دي واللي اسمها ناكيونغ انهم هيجمعوا حاجتهم الاساسيه ويروح لهناك على طول، وطبعا بيكون معاهم نام، وبيقرروا يمشوا لغايه ما بيوصلوا بالفعل. فبنيجي لليل وبارك وجانغسو مستنيين وصول كوريا الشماليه ومش عارفين انهم يتاخروا، وبيبدا يتخانق مع بارك علشان هم مش قد كلمتهم اصلا. وفجاه الاشخاص بيوصلوا على طول، وجانغسو بيفرح جدا بيهم وبيعرفوا ان الباص تعطل وعلشان كده مشوا، وبيقرروا يروحوا رغم تعب كل الموجودين وانهم مش طايقين بعض اصلا. وبيكون نام ما عادش قادر يمشي خالص، والحقيقه انه جاي عشان يحميها بما انها بنت شخص مهم في كوريا الشماليه، وبتفضل مش عايزاه انه يجي اصلا، وبتعرفوا انها مش غبيه كده ولا صغيره علشان يكون مهتم بيها للدرجه دي. واللي بنعرفه ان هانا كيونغ هي دكتوره صيدلانيه في كوريا الشماليه، وبتكون هتقعد في نفس بيت لم جوهيونغ، واللي بتكون دخلت بيته ومش عارفه النور فين، وفجاه هو بيطلع هو نايم اصلا، وهي بتتصدم منه بشكل كبير، وكل ده هو لسه مش شايفها. بس لما بيطلع بيشوفها وهي جوه بيته ومصدومه كتير، ولما بيبص له بيترعب منها وبيصرخ بيهز المكان حرفيا. فبتكون ضربتهم عند بارك وجانغسو ومرتبكين منه ومش عارفين ايه اللي حصل. فبيعرفهم في ان كيونغ ضربته وقررت انها تضربه الاول، والضرب ده خليته ينزف على طول، وبيكون مش عارف ان اللي داخل البيت زي الاشباح كده. فبارك بيهديهم وبيروح يشوف
بيشوفوا بيلاقوا انهم متجوزين، وعلشان كده كانوا في بيت واحد ومستغربين ان ده ازاي يحصل اصلا. وبيعرف جنغسوب اللي حصل وبيتصدموا كتير ومش بيعرفوهم ده وبيمشي عشان يتاكدوا من اللي حصل ده. وكل ده ولم هيونغ وكيونغ مستغربين من بعض جدا، فبيطلعوا مش عارفين يعملوا ايه علشان دي بنت القائد العظيم عندهم ومش عارفين يتصرفوا ازاي، خصوصا ان ليم برضه شخص مشهور وبيعرفوا ان لو حد اكتشف ده يتعرضوا لمعامله وحشه ويخسروا كل حاجه. وبيخوف جنغسو، وعلشان كده بارك بيقرر انه يحط خطه وهو انهم يعيشوا في نفس البيت ويخليهم يقعوا في الحب سوا وهتكون دي فرصه ليهم. بس جنغسو خايف كتير لا يموت، وبيعرفوا ان ده زي مسلسل هبوط اضطرار للحب ولازم يجمعوهم وتكون دي فرصه ليهم اصلا. فبيقرروا يدخلوا ليهم وبيعرفوهم في ان مفيش قدامهم حد دلوقتي علشان ما عادش في مكان، وان مفيش حل ليهم غير انهم يعيشوا مع بعض هما الاثنين، وهما الاثنين اصلا مش واثقين في بعض خالص. وبيعرفهم في انهم بيمثلوا الجنوب والشمال ودي هتكون فرصه كويسه لتجميعهم سوا، ومشروع السلام اللي بينهم هيكونوا هما المسؤولين عنه. وبيعظم في الهيونغ واللي بيقرر انهم ينقلوا البيان بتاع جوه البيت، وهي تتاسف له على الضربه دي بس بتزعق فيها على طول عشان هو اللي غلطان اصلا. وبتروح تطلع وهي مستغربه، فبتفتكر وقت ما كانت في بيونغ وهي بتقرر تمشي وبتودع ابوها علشان هي بتمثل الشمال، وهو كمان بعد سنه يحقق وعده ليها. وبيقرر ان نام يكون مسؤول عنها ويخلوا باله منها، وبيودعوا بعض هما الاثنين وبيمشوا وبيسيبها على طول. فبتيجي ماشيه بيلاقوا انها واقفه، ولما يونغ بيخاف منها بس بتوافق علشان عندها استعداد تضحي باي حاجه علشان التوحيد والشعب. وبيفضل لما يونغ عايزه تعتذر ليه وبيكون خايف، وعلشان كده بتتاسف وهي على اخرها منه وبتمشي على طول. فبتروح بتكون عايزه تشوف اوضه النوم فين، فبتروح تشوف اوضه ليم اصلا، وبتقرر تروح الاوضه الثانيه واللي بيكون مش عليها غير اريكه واحده بس، وبتقرر ان هي اللي تاخدها. ولما بتشوف صورته بتشتم فيه علشان ازاي سافر كل ده ولسه طماع زي ما هو وازاي ياخد الاوضه الاساسيه اصلا. فبيروح يفحص نفسه وبيكون خايف على نفسه كتير، خصوصا بعد ما اتضرب جامد وشايف ان حصل له كسر في راسه. بس الدكتوره بتطمنه على طول، ومن هنا بيروح جري على طول وبيكون مش عارف يتعامل ازاي مع كيونغ. ولما بيدخل اوضته بيلاقي ان كيونغ اخدت الاوضه بتاعته واستولت عليها واتخلصت من كل حاجته في الاوضه دي، وبيقرر ينهي الحرب معاها وبيروح ينقل الحاجه. وفجاه بيسمع انها جايه ليه وبتاخد السلاح وبتصوب عليه على طول، وبيتخيل انها تموته اصلا بس بيقول ان ده مش هيحصل. والحارف ان بيلاقي ان معاها كمان ودي آلة موسيقيه، وبيستغرب وبيتصدم انها جت على طول ومش عارف هو بيعمل ايه في اوضتها، واللي مسك حاجتها من غير موافقتها وعايز يخرج على طول عشان تغير ملابسها، وعلشان كده بيطلع جري على طول. وبيكون مش عارف هو نايم كده ليه ومش عارف يتكيف على النوم على الارض من غير سرير كده، وبيحاول يخلي نفسه ينام على طول وبيحلم بطعام عشان ينام. وفي الاخر بينام وبيشخر. فبيعدي اليوم مع ممارسه الرياضه من جانب كيونغ مع مساعده نام اللي عاوز يظهر رجول كوريا الشماليه لرجال كوريا الجنوبيه، وبيطمن عليها بما انها تعيش مع يونغ في نفس المكان ومش عارف لازم يبلغهم في كوريا الشماليه ولا لا. وفجاه كيم جواب بتيجي وبتصورهم وبترحب بيهم، ونام بيحب ده جدا بس كيونغ بتاخده على طول. فبيعدي الوقت وبيقابلها وبيقول ان ما يعرفش ينام بسبب انها اخدت غرفته، وعلشان كده بتتجاهله وبيقول ان ده بسببها، وبيلاقي في انها بتتصرف في البيت زي ما هي عايزه اصلا. فجنغسو بيجي مع العمال عشان يدخلوا بيانو بتاعه زي ما هو عايز وبيعذبهم حرفيا، وكل شويه بيكون عاوز يغير مكانه وبيتامر عليهم كل شويه، وعلشان كده بيروح يجرب العزف قدامهم لغايه ما بيوافق على مكان البيانو. وجنغ مش عارف هو كده ليه وعاوزين انهم يخلصوا من ده بقى، وبيفرحوا كتير لما هيونغ بيوافق على مكانه. فهنا في اعلان من بارك وبيرحب بكل السكان في المكان وبيعلن عن حفله لليم هيونغ الساعه 5، وبيكون هو اللي قرر يعمل ده من نفسه وبيدبسه فيه حرفيا. ولما كيونغ بتسمع ده بتقرر تمشي على طول، خصوصا انه بيدبس انا كيونغ في العزف على كمان، وده مع ليم هيونغ. وجنغ مش عارف ازاي يعمل كده، خصوصا ان هيونغ بيتضايق كتير وبيقرر يروح له على طول. وجنغ شايف انه اتعذب شويه علشان ينقل بينه من تاني، وكان بتروح تختار في الفيديوهات على تلبسه في الحفله. فهنا هيونغ بيروح لبارك علشان ازاي يكرر الحفله من غير ما يعرفه، وكمان كيونغ بتوصل ليه وهي متضايقه كتير ومش عارفه ازاي يعمل كده وبتسخر منه علشان بيكرروا حاجات من دماغهم اصلا وبيكونوا متضايقين كتير. والحاف ان لما هيونغ سجل لنا كيونغ انهم متجوزين ويعيشوا سوا اصلا من غير ما يقصد، والجزء بيخلص علينا. فيا ترى هيونغ وكيونغ هيحبوا بعض ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.